سلام. انا الحلم ديالي ناخذ راجل مجوج، ماشي مجوج غير بوحده، لا مجوج بثلاثة، باش ما تقولوش عليا خطافه الرجال. هو déjà عنده هذا ال projet ديال انه كيتزوج ويطلق، كيتزوج ويطلق، ماشي كيتزوج ويطلق عاد ولا مستراجل، déjà مجوج، عنده التعدد، عنده الاولى وعنده الثانية والثالثة وزاد الرابعة. انا موجوده، مرحبا. بغيتي ديرني رقم 3، بغيتي ديرني رقم 4، مرحبا. حيت انا الراجل اللي مجوج غير بوحده الروتين، كيوليو فحال الخوت، كيوليو فحال الاعداء، كيوليو. لكن مجوج 4 ديما كيبقاو دوك العيالات حاليين في نظارو، كيمشي عند هذيك هذا النهار والاخرى ثاني نهار، وكيبقاو يضادوا على اللبس، يضادوا على الجمال، شكون غيشوفها زوينة، وكيرجع موحش الاخرى، وملي كيسال الاخرى كيرجع موحش الاخرى ثاني. يعني هاد الزواج ب4 حاجة رائعة، وخصوصا الا كانوا العيالات بحال الخوت متضامنين. ما كرهتش، ولا انا عارفه ما كايناش، ولكن كحلم ديالي ويكون ميسور طبعا، وباغي يبغي.